الخير البنات، كي راكم دايرين؟ كي صبحتوا غاية؟ كاش حمان عندكم؟ يا درا غالبينه ولا غالبكم؟ ما نظنش غالبينه نتوما، نظن دائما الحمان غالبكم. قبل ما نبدا الفيديو تاعنا نصلوا على النبي عليه الصلاة والسلام. شريت اليوم راني جايبتكم واحد، راني غير كي بديت والله لا نصبح وانا نخمم شندير شندير شندير. كانت عندي درت les pâtes هما فيضتهم، غادي نديرهم ب la sauce، قلت نشاركهم معاكم. انا هاد الوصفات الساهلين، بصح الوصفة الزوجة اللي غادي نديرها هي كارانتيكا. كما راكي تشوفي عندي كارانتيكا البايته تاع البارح، طيبتها فطرنا بها واللي تبقى ها هو. هاد الكارانتيكا اللي تبقى كملي معايا وتشوفي شنو غندير لها. وصفه بنينه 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 بزاف، ونديرها انا من تعلمتها في الحق من عند جداتي. غادي نقول لكم عليها وصفه على بالك تولي عمرك الكارانتيكا mais تبقى لك ما تقيسيها ولا ترميها ولا jamais. دركا غادي ندير la sauce تاع طوماطيس، هذه la sauce طوماطيس تاع les pâtes تاعنا، نقص لينا تاع الثوم mixer طوماطيس، ونولو نبدو دروك ب la sauce تاع les pâtes تاعنا تاع المقارون. دايرة مقارون ب la sauce، طحنت الطوماطيس، نقيت حبيبه تاع الثوم. كوزينه على بالك راهي تضرب تقلب، شوفي كي راهي دايرة، والله العظيم خوفتني. شوفي على بالك راهي تضرب تقلب. ها اختي شا غادي نقول لكم، الصحة في الحق اليوم الصباح هذيك هي ما خمت الديار، سقمتهم، سقمت les chambres تاع الشاشره، سقمت ال chambre تاعي تاني وخرتهم من الطريق، وبديت ندير بالفطور. على بالك وين يجي وقت 12 يفوت فطور، انا عندي على بالك 12، 12:30 il faut ياكلوا. ما كانش ماشي الاولاد دروك ما مشي ينوضوا في الحقيقة، ياكلوا حتى الوحدة الزوج، بصح الزعيم il faut ياكل. تقولي تصوني له في راس هذيك 12. ها اختي بصح معليش غادي نديرو، دربنا ووالفنا والفنا، هذا ماشي اليوم ولا البارح. هكا شوية تبعوا باش نقول لكم الوصفة تاع الكارانتيكا اللي راني دايرتها. وصفه على بالك كارانتيكا البايته jamais ما تقيسيها ولا دروك ندير ديك la sauce طوماطيس هنايا، مقارون عادي تعرفي، زيدها مغرف طوماطيس مصبره، parce que انا هاد المقارون ما يبغوش ناشف، يبغوه شوية فيه la sauce تاوعي، ولا بها ندير له la sauce بزاف. من بعد نزيدها غير كاش قوطيطون تاع طوماطيس ولا تاع الزيت كيما كان اللي يكون عندك، ما كاش عندك تقدر ديري غير هكذا. هادي موافق ديروه مقارون ساهل ساهل وخفيف. زيد هاد القوطي اللي شراها طحنت فيه الطوماطيس، درت فيه نص كاس تاع الماء وخلطه هنايا، درت شوية حروش شوية زعفران شي كاش ما راكم تخرجوا هاد الحمال خرجه ما تخرجيش كاع الوحدة ولا الزوج، دائما من الستة غاديك. بصح انا نقولوا لا كاش ما خرجتي، كاش ما بحرتي، كاش ما خرجتي، كاش ما كومبيتي، يهضر والو ولا غير راكي قاعدة في الضو تخمي. يا اختي التخمام يهدك الحيط، والله لا يهد الحيط التخمام. شنو غادي نقول لك، قلت لك قعدتي تخمي تخمي وقعدتي تسوفري ما ديري والو. الا تضربي النحو ما ديريش على العرب وتخرجي على روحك، مش تروحي للديار عند النساء تجمعي، خرجي dégager على روحك في البحورات، تجمعي معمره غير تركب لك عله وتسمعك شا تقولي اكثر من اللي تعطيك، فهمتي؟ هاي خليها تغلي. ارواحي لهنا للكارانتيكا تاعنا، كيما راك تشوفي كارانتيكا البايته. تشوفي انا كنت لي طبقات قطعتها مرصويات ودرتها في الفريجيدير كيما هكا، درت الزيت تاعي يحمى voilà. دروك نبدو في الكارانتيكا. الكارانتيكا toujours نقطعها قليها كيما هكا طروفه، ولا انا نبغي ال charme تاعها كيما هكا غير هكا طوال اصابع شغل صبيعات هكا طوال، نقطعهم هكا نقطعهم كاع. والزيت يليق يكون حامي، الزيت يكون ماشي حامي، الزيت حامي mais تحطي ال morceau تاع الكارانتيكا تسمعي ديك الرحشه اللي راهي فيها هكا، سمعتيني؟ دوك نوريها قدامك. دركا الزيت تاعنا حما، قطعته morceau يات. نعرفوا الكارانتيكا خاطر mais تقعد بايته تطلق شوية الماء من تحت، دايرة papier serviette ولا papier essuie-tout، نشفها غير من تحت هكا. غير هكا، غير شغل نقلع على هذاك الماء الفوقاني اللي راه. هي ودروك غادي نرميها في الغاز. سمعي حبيبتي، هي ليق ومي تقليها قليها على هاد الجهة الفوقانيه الاولى، مي تحمر غاية عندك وقلبيها. سمعي حبيبتي شا غادي نسمع، شوفي سمعتي، يليق الزيت يكون حامي باش ما تتفتشلكش. نقليها كاع ونعاود نوليكم كي نقليها على زوج جهات ونعاود. نشوفوا الشيرات، راني نقلت الكلانتيكا، نقليها على كل جهات، عندها 4 جهات، نقليهم لها ونقلبها، وما نقلبهاش حتى نعرف باللي راهي طايبه من تحت، ونزيد نقليها. المقارون تاعنا درت la sauce اللي طيبناها، رميت المقارون كيما هكا، دوك ندير فيه côté thon. هذا هو، هذه هي الكراتيكا اللي قلت لكم باللي ما كاش من اروع منها. الكراتيكا اللي تبقى لك jamais ما تندمي عليها، toujours عندك وصفه تاعها، عطيتها لك ساهله ماهله. شوفي كي حمارت حمري، شوفي كي حمارت. راني قريت الاول دوك هذا، واللي تبقى لي نقليه نقلعه ونكمل هادو. ها حبيبتي وصفة الكرانتيكا المقلية، شوفيها، شهيتكم في الجنة. الشيات ما تنسوناش غير بال j'aime، j'aime شيات، j'aime شيات، j'aime. شوفي jamais مي تبقى لك كرانتيكا وتقيسيها، كون غير morceau على بالك بنا ولا اروع. ارواحي تشوفي فطورنا تاع نهار اليوم. هذا هو، شوفي درت لهم مقارون ب la sauce. على بالك هذا المقارون كي راه داير حبه غليظة حبه رقيقه حبه غليظة. جيت نحوس على المقارون ما لقيتش، لقيت نص sachet غليظة نص sachet رقيقه. ايا قلت هي معليش، مقارون عجينه عجينه كي جات كلات. وداك ال côté thon اللي درته كاع ما باش، راني درت غير واحد في الحق الشيات، ما درتش بزاف، كان عندي غير واحد في الجديدة درته. هذا هو معليش، المهم الله يجعلها نعمه دائمة. زينة شوية معدنوس كيما هكا، تكون في الجنة. ما تنسوش الشيات غير بداك ال j'aime، داك ال j'aime تاعكم راكم ضيعيني فيه، راكم قليلي تتفكره. والكارنتيكا اللي قلت لكم عليها هذا هو، حاولي تجربيها وانت تعرفي بنتها. الى اللقاء في الملتقى الجاي ان شاء الله. سلام بنات، bye bye، عطله موفقة.